السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونومست. في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال الميكرو إيكونومي ديال السيمستر 2. هذا الفيديو إن شاء الله ديال اليوم اللي غادي نبريزونتي فيه لا كوريكسيون ديال الإكزامان ديال الميكرو إيكونومي ديال السيمستر 2 ديال البروف مراد عفيف ديال كلية الاقتصاد أكدال بالرباط FSGS أكدال بالرباط. بالنسبة لهذا الإكزامان هذا إلي انفويي باغ اون إتيديونت في لافاك ديال أكدال، الاسم ديالها نورا. دونك هي صيفطت لي هذا الإكزامان وباش ندير ليه لا كوريكسيون ديالو. دونك بالنسبة لهذا الإكزامان هذا فيه دو زيكزيرسيس. إكزيرسيس 1 اللي هما كيستيون دو كور اللي 6 النقاط، و إكزيرسيس 2 اللي فيه دي كيستيون براتيك دونك لي 14 نقطة. دونك أول حاجة نبداو بها هو ليكزيرسيس 1 لي كيستيون دو كور. دونك نبداو بالإكزيرسيس 1 كيستيون دو كور. كيستيون الأول: expliquer les conditions nécessaires à une concurrence pure parfaite. Les conditions de la concurrence pure parfaite qu'il en est la conséquence sur le prix, le profit, le salaire. Il y a les conditions nécessaires à une concurrence pure parfaite. وشنو هو التأثير ديالهم على les prix, le profit et les salaires. بالنسبة les conditions nécessaires à une concurrence pure parfaite راه معروفين، راه كاينين في لي كور اللي هما 5 conditions principales اللي هو أول حاجة كاين l'atomicité. L'atomicité كتعني بأن il y a un grand nombre ديال les offreurs, c'est-à-dire les vendeurs, et un grand nombre ديال les acheteurs يعني les demandeurs d'une taille réduite، يعني la taille ديالهم réduite petite taille. هذه هي l'atomicité. aussi كاين l'homogénéité. L'homogénéité signifie que les biens échangés sur un marché de concurrence pure parfaite ou la vente sur un marché de concurrence pure parfaite, ce sont des biens homogènes, non différenciés. يعني les biens كلهم بحال بحال عندهم même caractéristique, même qualité. aussi عندنا la transparence. La transparence signifie qu'il y a une information parfaite, information complète sur le marché. Et soit les vendeurs, soit les acheteurs, كتوصلهم l'information كاملة. Et aussi on a libre entrée et sortie du marché. يعني les entreprises ولا les acheteurs عندهم الحريه باش يدخلوا ويخرجوا لو مارشي كيما بغاو. ما يقول لك حتى شي واحد شي حاجه، يعني ما كاينش لي بارير ا لونطري. سينيفي كوا لي بارير اي اون فوا كاينه لا فلويديتي ولا لا موبيليتي دي فاكتور دو برودكسيون. دونك لا كونسيكونس ديال هاد لا كونديسيون سير لو بري هو بان soit les demandeurs, soit l'offreur, les عندهم une petite taille, mais عندهم حتى شي influence sur le prix. C'est pour l'atomicité. L'atomicité signifie que soit les demandeurs, soit les offreurs, عندهم une petite taille, et aussi كاين libre entrée sortie de marché. واخا لوفر يخرج ولا يدخل وقت ما عنده، واخا كاع هاد لوفر ما يجيش لو مارشي ولا هاد لو دوموندور ما يجيش مارشي، راه ما عنده حتى شي تاثير على لو بري دو مارشي، ما عنده حتى شي تاثير على لو بروفي دو مارشي، وما عنده حتى شي تاثير على لو سالير. يعني هذا ما كاين عندهم حتى شي كونسيكونس. علاش؟ لان كاينه اون بتيت تاي ولا اون تاي ريدويت. شوفوا هذا pour A. Pour B, définir le surplus de producteur. Donc c'est quoi le surplus de producteur? J'ai déjà dit tout. Le surplus de producteur هو la différence entre le prix que le producteur est prêt
à vendre et le prix effectif du marché. يعني داك الفرق بين داك البري اللي البروديكتور اللي هو معول انه يبيع به لو بيان ديالو، يعني داك لو بري اللي كيساوي البري كيساوي لو كو مارجينال، هو يعني نورمالمون كنخدمو بالكو مارجينال، يعني الكو مارجينال ديالو اي لو بري du marché, la différence بيناتهم. Donc le surplus de producteur ou la différence entre le prix que le producteur ou l'entreprise est prêt à vendre un bien et le prix effectif du marché. Donc le surplus de producteur et la différence entre le prix que l'entreprise ou le produit que l'entreprise est prête à vendre un bien et le prix effectif du marché. هذا littéralement ده التعريف ديالو. ماتيماتيكمون هاد لو سوربلي دو بروديكتور كيقدر تحسب بحال هكا، يعني عندنا نشدو لو بري دو مارشي، بري دو مارشي موان هذاك لو بري que le producteur est prêt à payer. La différence نقدروا نخدموا بهذه الطريقه هذه، ولكن نقدروا نفسي نعتبروا بان السوربلي دو بروديكتور راه كيساوي لو بروفي. لو سوربلي دو بروديكتور راه كيساوي لو بروفي، يعني هذاك لو كان اللي كيحقق لو بروديكتور. دونك كيسيون نيميرو سي. expliquer la loi des rendements marginaux décroissants. هذا déjà درنا. La loi des rendements marginaux décroissants stipule que lorsque une entreprise se situe à court terme, et la loi des rendements marginaux décroissants qui compte à court terme pour la fonction de production, se situer à court terme, c'est-à-dire lorsque un facteur est constant et l'autre est une variable, à un moment donné ou à un autre, le rendement, c'est-à-dire la productivité de l'entreprise diminue lorsque la productivité marginale de ce facteur est décroissante. هذا هو السينيفيكاسيون ديال لا لوا دي روندمون مارجينو ديكرواسون. تشوفوا الكره تلاقاو، يعني هذا هو لا برودكتيفيتي توتال، كيكون لا برودكتيفيتي مارجينال كتكون كرواسونت. اون فوا كتولي ديكرواسونت راه هنا هو فاش كيطبق داك لا لوا دي روندمون مارجينو ديكرواسون. يعني لا لوا دي روندمون مارجينو ديكرواسون stipule que lorsqu'une entreprise se situe à court terme, c'est-à-dire lorsqu'un facteur est constant et l'autre est variable, à un moment donné ou autre, la productivité, c'est-à-dire la production ou le rendement devient décroissant lorsque la productivité marginale de ce facteur est décroissante. Donc هذا هو la loi des rendements marginaux décroissants. Donc دابا ننتقلوا l'exercice 2. دابا ندخلوا للبراتيك. بالنسبه لي كيستيون تيوريك غير شوفوا الكور صافي غتلقاوهم. البراتيك عندنا une fonction de production كتكتب على هذا الشكل، لا كونتيتي كتساوي جوج ال أس واحد على جوج و كا أس واحد على جوج. السؤال الأول، دوك حنا عندنا
capital utilisé le prix donc P2L 8 و P2K جوج عطينا P2L تساوي 8 و P2K كتساوي جوج. هادو هما لي دوني اللي عطينا. السؤال الاول déterminer le quantité optimal d'input qui minimise le coût de cette ferme pour un niveau donné de production qui est 0 égale à 80. donc هذا programme de minimisation soit اللي بغيتو بتخدموا بلا méthode de Lagrange ou la méthode de TMS les جميع. المهم نخدموا حنا بلا méthode de TMS. هذا la programme de minimisation. donc programme de minimisation. donc نخدموا بلا méthode de TMS. donc à l'équilibre le TMS technique LK qui s'appelle la productivité marginale de L à la productivité marginale de K qui s'appelle P de L à la P de K sous contrainte dans le programme de minimisation qui est 0 اللي عطاونا كتساوي la fonction de production. donc هذه la formule باش كنخدمو. donc عندنا la fonction de production هي هذه. donc يعني نحسبوا le TMS. le TMS شحال كيساوي le TMS technique LK. donc productivité marginale de L كنشتقو par rapport à L يعني واحد على جوج في جوج هي واحد L أس ناقص واحد على جوج. علاش؟ لأن هذه في هذه هي واحد صافي مشات وهذه كنديرو واحد على جوج ناقص واحد هي ناقص واحد على جوج K كتبقى constant. pour la productivité marginale de K كنشتقو par rapport à K يعني واحد على جوج جوج هي واحد L أس واحد على جوج كتبقى constant ما كتشتقش K واحد على جوج ناقص واحد هي K أس ناقص واحد على جوج كتساوي بي دو كيل على بي دو كا 8 على جوج. ودونك كي زيرو عطاوها لينا هي 80 هي كي زيرو. دونك كنديرو 80 كتساوي لا فونكسيون دو برودكتيف جوج ال أس واحد على جوج كا أس واحد على جوج هي عطيها لينا. دونك تي ام اش شنو غنديرو؟ هادي غتنزل لتحت وتطلع لفوق يعني هاد كا أس واحد على جوج غتبقى نطلعو لها هاد كا أس واحد على جوج غتغير الإشارة ديال الأس غتولي كا أس واحد على جوج. وديما ال نزلو عند ال أس واحد على جوج يعني هاد ال أس ناقص واحد على جوج نزلات تغير الإشارة ديال الأس كتساوي 8 على جوج 8 على جوج هي 4 وهنايا 80 كتساوي جوج ال أس واحد على جوج كا أس واحد على جوج. هادي هي كا وهذه هي ال كتساوي 4 وهنا 80 كتساوي جوج ال أس واحد على جوج كا أس واحد على جوج. دونك هنايا كا نشدو هاد ال نضربها في 4 يعني 4 ال. شنو غنديرو دابا هاد كا كلها نعوضوها ب 4 ال يعني 80 كتساوي جوج ال أس واحد على جوج بلاصة هاد كا كندير يعني غتبقى هاد الأس يعني 4 ال بلاص كا ولكن غتبقى أس واحد على جوج. دونك دابا نخدمو غير على هادي. دونك كا كتساوي 4 ال دونك 80 كتساوي جوج ال أس واحد على جوج. دابا هاد الأس غنفرقوه 4 أس واحد على جوج هي جوج و ال أس واحد على جوج هي ال أس واحد. الأس كيتفرق على 4 حيت عندنا الضرب. نكملو. دونك كا كتساوي 4 ال و 80 جوج جوج هي 4 ال أس واحد على جوج مع ال أس واحد على جوج كيتجمعو الأسين هي ال. دونك يعني كا كتساوي 4 ال و 80 يعني أن ال إطوال اللي كنقلبو عليها هي 80 على 4 يعني أن كا كتساوي 4 ال غتبقى ال إطوال 80 على 4 هي 20 ال إطوال كتساوي 20. دونك كا إطوال هي 4 في 20 ال إطوال كتساوي 20 يعني أن كا إطوال كتساوي 80 و ال إطوال كتساوي 20. دونك هادو هما لي كونتيتي ديكيليبر. دونك ال إطوال كتساوي 20 كا إطوال كتساوي 80.
Donc, pour la question numéro 1. Je d'abord la question numéro 2. Pour la question numéro 2, je nous parle bien de la question numéro 2. Question A, question B, on déduire la fonction de coût total que cette ferme pour une quantité quelconque. Qui la fonction. Donc, dans la question, on déduire la fonction de coût total de cette firme pour une quantité quelconque kilo. Donc, هنا نرجعوا لهاد لا فورمول ك كتساوي 4 ال. دونك عندنا ك كتساوي 4 ال. دونك شنو غنديرو؟ نجو لا فونكسيون دو برودكسيون اللي هي كي كتساوي جوج ال أس واحد على جوج ك أس واحد على جوج. نجو نعوضو ك بهادشي، يعني خرجنا 2 ال أس واحد على جوج، وكنعوضو بهادي يعني 4 ال الكل أس واحد على جوج. دونك يخرج لنا بأن ك هادي راه ديجا حسبناها، تخرج لنا حيت هادي هي جوج ال أس واحد على جوج، إلا قسمنا الأس جوج ال أس واحد على جوج يخرج لنا كيلو كتساوي 4 ال. دونك يعني أن ال كتساوي لا كونتيتي ل4. دونك هادي واحد. عشان نجبدو دابا ك نعوضو ال، داكشي اللي خرج لنا ك على 4. دونك 4 تمشي مع 4 يخرج لنا بأن ك كتساوي لا كونتيتي، هذه هي جوج. دونك جبدنا لا فورمول دو ال بارابور كيلو وحتى ك بارابور او كيلو. دابا نرجعو الفونكسيون دو كو توتال. الفونكسيون دو كو توتال هو ال بي دو ال زائد ك بي دو ك. عندنا الكو توتال ديال هاد لونتربريز، هاد البروديكتور بي دو ال هو 8، يعني 8 ال زائد 4 ك. دونك نعوضو ال بداكشي اللي خرج لينا هنايا، نعوضو ك بداكشي اللي خرج لينا، يعني ان لو كو توتال يساوي لنا 8 فوا لا كونتيتي د 4 زائد 4 لا كونتيتي. دونك لو كو توتال، دونك 4 نختزلو ب 4 يبقى لنا جوج كيلو زائد 4 كيلو. دونك هنا غادي نعملو بكيلو، جوج كيلو زائد 4 كيلو هي 6 كونتيتي. دونك لو كو توتال كيساوي 6 كيو. دونك هذا هو لو كو توتال ديال هاد البروديكتور غنحددنا. هذا بالنسبة كيستيون. بالنسبة لكيستيون سي، la fonction de coût de production est-il homogène? On déduire l'analytique de rendement d'échelle. Donc سؤال سي ولا 3 عندنا لا فونكسيون هي دي جوج ال أس واحد على جوج ك أس واحد على جوج. دونك باش نفيريفيو واش هوموجين سنحسبو ام لي ال ام لي ك. نحسبو ام دونك جوج. دابا هاد ال نعوضوها ب ام ال، نفس الأس اللي فوق ال غنديروها، يعني نديرو ام ال الكل أس واحد على جوج. راه هاد ال نبدلوها بهاد ام، حتى هاد ك نديروها ام ك، ام ك أس واحد على جوج. دونك غنشرو الأس، دونك ام أس واحد على جوج ال أس واحد على جوج حتى ام نفرقو الأس ام أس واحد على جوج ك أس واحد على جوج. دونك ام أس واحد على جوج مع ام أس واحد على جوج هي ام أس واحد. دونك غتخرج لنا ام أس واحد بيان سور جوج ال أس واحد على جوج ك أس واحد على جوج. دونك هادي هي لا فونكسيون دو برودكسيون، هادي لا فونكسيون دو برودكسيون هي هادي وهادي ام. دونك لا فونكسيون اي homogène de degré 1. Donc la fonction de production est homogène de degré 1. Donc عندنا T كتساوي واحد، عندنا هاد واحد يعني rendement d'échelle constant. rendement
d'échelle constant. علاش؟ لأن الديجري واحد إلا كانت homogène degré 1 le rendement d'échelle كيكون constant. Question D. La loi des rendements marginaux de croissance est-elle vérifiée pour le facteur L? Donc, باش vérifier le rendement d'échelle pour le facteur L, pour la productivité marginale de L. La productivité marginale de L, il y a l'اشتقاق, il y a dérivé de la fonction L أس واحد على جوج K أس واحد على جوج بريم par rapport à déjà حسبناها لقينا فيها L أس ناقص واحد على جوج K أس واحد على جوج. Donc باش نفيريفي الروندمون واش الروندمون مارجينال دي كرواسون اي فيريفي خاصنا نبينو ان هذا نحسبو الاشتقاق ديال هاد لا برودوي الاشتقاق ديال هذا نعاود نشتقو مرة أخرى هي ناقص واحد على جوج L أس ناقص ثلاثة على جوج و K غتبقى كونستون. دونك هذا الإشارة ديالو سالبة. دونك باش نفيريفيو ان لا لوا دي روندمون مارجينال دي كرواسونس فيريفي خاص الديريفي ديال لا برودكتيفيتي مارجينال تكون نيجاتيف يعني اصغر من صفر. دونك لا لوا دي روندمون مارجينال دي كرواسون اي فيريفي. علاش فيريفي؟ باسكو la dérivée de la productivité marginale de L est négative. Donc دابا غنمشيو للبارتي الثانيه هو ديال لي كو دو برودكسيون. دونك نخدمو هذا. دونك عطينا هاد لا فونكسيون دو كو توتال. دونك عطينا اون فونكسيون دو كو توتال. دونك E لا كونتيتي كتساوي كي أس 3 ناقص 6 كي أس 2 كي أس 3 ناقص 6 كي أس 2 زائد 12 كي زائد 32 زائد 12 كي زائد 32. دونك سؤال E هو calculer le coût variable moyen, le coût total moyen et le coût marginal. دونك بعدا أول حاجة الكو فيكس راه هو 32. واخا ما طالبيا الكو فيكس راه الكو فيكس هو 32. لو كو فاريابل هو هذا كو أس 3 ناقص 6 كي أس 2 زائد 12 كي. هاد الكيسيون مطلوبش ولكن نحسبو الكو موين هو الكو توتال مقسوم على لا كونتيتي. يعني شفتو الكو توتال هذا نقسمو على يعني كل وحده كي أس 3 على كي هي كي أس 2 ناقص 6 كي حيت كو أس 2 على كي زائد 12 زائد 32 على كي. هذا هو الكو موين. الكو فاريابل موين هو الكو فاريابل على لا كونتيتي. يعني شفتو هاد الكو فاريابل كي أس 3 على كي هي كي أس 2 ناقص 6 كي أس 2 على كي هي 6 كي زائد 12 كي على كي هي زائد 12. دونك هذا هو الكو فاريابل موين. لو كو مارجينال غنشدو لا ديريفي ديال لو كو توتال. نشتقو هاد الكو توتال نشتقو كي أس 3 هي 3 كي أس 2 6 كي أس 2 يعني جوج في 6 يعني 12. دونك ناقص 12 كي ضربنا جوج في 6 زائد 12 كي الصيغة ديالها هي زائد 12 و 32 راه عدد ثابت. دونك هذا هو الكو مارجينال. دونك دابا ننتقلو للكيسيون سويفونت اللي هو كيسيون اف. définir puis déterminer les seuils de fermeture et de rentabilité. Seuil de fermeture et de rentabilité. نحسبو seuil de fermeture نعرفهم بعدا هي الأولى عاد نحسبوهم. سؤال كملو سؤال. دونك عندنا كيسيون question F. Donc question F. Donc seuil de fermeture. Définition ديالها déjà في الكور. Seuil de fermeture هو le prix à partir duquel l'entreprise
peut continuer ses activités. هذا هو الديفينيسيون ديالو. يعني سو دو فيرميتير راه كيمثل واحد لو بري ياك. دونك سو دو فيرميتير اي لو بري à partir duquel l'entreprise peut continuer sa production. C'est-à-dire, si le prix de marché est le prix de marché inférieur du seuil de fermeture, l'entreprise doit quitter le marché. quitter le marché. يعني ما يمكنش أنها يعني تسد. Si le prix est supérieur ou égal à ce fermeture, l'entreprise peut continuer sa production. يعني أن السوق دو فيرميتير هو داك لو بري اللي كيحدد لينا لونتربريز واش تكمل لاكتيفيتي ديالها ولا ما تكملهاش. دونك طريقه باش كنحسبوا السوق دو فيرميتير. السوق دو فيرميتير كنشدوا الكو فاريابل موين الاشتقاق ديالو ايكال زيرو. الكو فاريابل موين راه ديجا حسبناه في الكيستيون اللي كان من قبل، ديجا حسبناه. السوق دو فيرميتير ديجا حسبناه. الكو فاريابل موين ديجا حسبناها هي كي أس 2 ناقص 6 كي زائد 12. كي أس 2 ناقص 6 كي زائد 12. دونك فيها دونك يعني هي كي أس 2 ناقص 6 كي زائد 12. نشتقوها إيكالا زيرو. الاشتقاق هو 2 كي ناقص 6 إيكال زيرو. يعني أن 2 كي كتساوي 6، أن كي كتساوي 3. هذه لا كونتيتي ديال سو دو فورميتير. دونك سو دو فورميتير شنو كتساوي؟ هي الكو فاريابل موين ديال 6. راه هذا غير لا كونتيتي. باش نحسبو سو دو فورميتير كنشدو 6 كنعوضوه هنا. يعني باش نحسبو سو دو فورميتير نحسبو الكو فاريابل موين ديال 6. كو فاريابل موين ديال 6 يعني هي كي أس 2 هي 6 أس 2 ناقص 12 في 6 ناقص 6 في 6 ديزولي ناقص 6 نعوضو هنا هادي ب 6 في 6 زائد 12 ونحسبوها. Donc, covariable moyen de 6. Donc, le covariable moyen de 6, il y a 12. Il y a un seuil de fermeture كتساوي 12. حسبناها. دابا السeuil de rentabilité. De rentabilité ou le prix à partir duquel l'entreprise commence à réaliser des bénéfices. Donc هذا هو السوي دو رونتابيليتي. التعريف ديالو يعني أن إلا كان البري دو مارشي كيساوي السوي دو رونتابيليتي هنا البروفي كيكون نول. إلا كان البري أصغر من السوي دو رونتابيليتي هنا بروفي اللي كيكون نيجاتيف. إلا كان البري دو مارشي اللي هو أكبر من السوي دو رونتابيليتي هنايا البروفي كيكون بوزيتيف يعني بينيفيس. هادي بيرت هادي كاع ولا بينيفيس. دونك الطريقه باش كنحددو سو دو رونتابيليتي كنشدو الاشتقاق ديال الكو موين ايكال زيرو. يعني غنشدو نشتقو الكو موين. الكو موين عندنا هو 3 كي هو كي كو موين هو كي أس 2 ناقص 6 كي زائد 12 زائد 32 على كي. نشتقوها
دونك عندنا الكو مويان هو كي أس 2 ناقص 6 كي زائد 12 زائد 32 لا كي كنشتقوها إيكالا 0. دونك هذا هو كنعاودو نشتقوه إيكالا 0. راه فيه شويه ديال الخدمه ولكن نردو البال مزيان. إلا اشتقينا 2 كي عطينا 2 كي دونك عيطينا 2 كي ناقص 6 ناقص 32 على كي او كاري إيكالا 0. دونك دابا هنا هادي راه شويه صعيبه في الخدمه ديالها. دونك شنو غنديرو؟ غنوحدو المقام، يعني غنديرو 2 كي نوحدو المقام، يعني باش نوحدو المقام يعني نضرب هادي في كي أس 2 وهادي في كي أس 2، يعني غتولي عندي كي أس 3 ناقص 6 كي أس 2 ضربنا في كي أس 2 حيت وقعنا المقام ناقص 32 الكل على كي أس 2 إيكالا 0. دونك شي حاجة كتساوي 0 هذا مقسوم على هذا كيساوي 0، يعني اش؟ كيعني بان هاد 2 كي أس 3 ناقص 6 كي أس 2 ناقص 32 إيكالا هي اللي كتساوي 0، حيت امبوسيبل يكون المقام كيساوي 0، ميمكنش شي حاجة على مقام كتساوي 0 يعني ان هاد الحاجة هي اللي كتساوي 0. دونك هو الأستاذ باش يسهل عليكم الخدمة عطاكم هنايا عطاكم هادي هي قال لكم هاد 2 كي أس 3 ناقص 6 كي أس 2 ناقص 32 هي شنو كتساوي. دابا غنخدم انا بهادي، غنخدمو بهادي اللي عاطيني هنايا حيت هادي نفس اللي خرجت ليا، يعني هادي كتساوي هادي باش نسهل لكم الخدمه. دونك يعني ان هاد 2 دابا نخدم بهادي حيت دابا داكشي اللي خرج ليا واش كيساوي عطي عليكم. يعني ان هادي هي 2 كي ناقص 4 راه عطيه لكم فوا كي أس 2 زائد كي زائد 4 كتساوي 0، يعني الضرب يعني اما هذا كيساوي 0 ولا هذا كيساوي واش امبوسيبل تكون تساوي 0، يا ان كي ناقص 4 كيساوي 0 ولا كي أس 2 زائد كي زائد 4 كيساوي 0. هنا يعني ان كي كتساوي 4 ولا هادي نحسبوا لها دلتا ديالها هي بي أس 2 يعني 1 ناقص 4 أس ناقص 4 في 4 كتساوي ليا ناقص 15. هادي امبوسيبل ناقص 15 ديما كيكون نيتو ما كاين حتى شي حل كيكون دلتا نيجاتيف راه غيان. يعني شنو هو الجواب الصحيح؟ يعني ان لا كونتيتي اللي ناخذو هي هاد 4 هادي هي خديناها. دابا باش نحسبو سوي دو رونطابيليتي نحسبو الكو موين ديال 4. باش نحسبو الكو موين ديال 4 نعوضو كو موين ديال 4 نعوضو في الكو موين. قلنا كو موين هي كي أس 2 يعني 4 أس 2 ناقص 6 في 4 زائد 12 زائد 32 على 4. دونك الكو موين ديال 4 ونحسبو 4 أس 2 هي 16 ناقص 24 زائد 12 زائد 8. دونك الكو موين ديال 4 دونك دونك هادي ناقص 8 دونك هادي غتكون زائد 20 دونك هي 12. دونك سوي دو رونطابيليتي هي 12 حددناها. دونك سوي دو رونطابيليتي هي 12. دونك كيسيون سويفونت هي déterminer la fonction de l'offre concurrentielle de cette firme. La fonction de l'offre concurrentielle de la fonction de l'offre. Donc ce LF, ce LG, de la fonction de l'offre. Donc le prix qui s'ajoute le coût marginal. Le coût marginal a déjà حسبناه خرجت لنا فيه هي 3 كي أس 2 ناقص 12 كي هو الكو مارجينال هو هذا
دونك ناخدو كومارجينال. الكومارجينال خصو يساوي البري. هذا كنهدو لا فونكسيون دوفر، يعني ان 3 كي أس 2 ناقص 12 كي زائد 12 ناقص بي كتساوي 0. غادي نديرو لها هكا، ها أ ها بي ها سي. دونك غنحسبو دلتا، قلنا هي بي أس 2 يعني 12 أس 2 ناقص 4 في 3 في 12 ناقص بي إيكالا 0. دونك دلتا كتساوي 12 أس 2 حسبوها، 12 أس 2 144 ناقص، غادي نحولو دونك عندنا هنايا 12 في 12 ناقص بي إيكالا 0. المهم عفوا ماشي إيكالا 0، كنحسبوها نسيت، كاين 0 كنحسب دلتا ماشي هي تساوي 0. دونك نحسبو دلتا شحال كتساوي، دونك 144 ناقص 12 في 12 هي 144 ناقص 12 بي. دونك دلتا 144 ناقص 144 ناقص مع ناقص يولي زائد 12 بي. 144 تمشي مع 144، دونك يخرج لنا ان دلتا كتساوي 12 بي. دونك دلتا كتساوي 12 بي. دونك هنا البري راه تيكون ديما بوزيتيف. البري معروف انه كيكون ديما بوزيتيف، يعني هادي راه اكبر نسبة، اكبر قطعة من النسبة. يعني كاين جوج ديال الحلول، كاين كي واحد اللي هو ناقص بي ناقص بي، يعني ناقص مع ناقص تولي زائد، يعني 12 زائد الراسين ديال 12 بي على 2 أ. 2 أ هي 3 في جوج يعني 6. هذا هو الاحتمال الأول. وكاين ولا كي جوج هي 12 ناقص 12 بي على 6. هادي بعدا غتكون سالبة، هادي ميمكنش حيت غتخرج لنا سالبة. دونك لا فونكسيون دوفر، دونك الجواب لا فونكسيون دوفر هي 12 زائد جذر با 12 بي على 6. دونك هادي هي لا فونكس لوفر انديفيديال. هكا كتحسب لوفر انديفيديال الطريقة باش راه ديجا خدمت شي تمارين بحال هكا. دونك بقى لينا اخر سؤال اللي هو H. On déduire la fonction de l'offre globale constituée en présente sur un secteur composé de 100 firmes. يعني l'offre globale هذا غير individuel، un seul. حسبنا دابا individuel هو هذا، l'offre individuel هو هذا. G offre global. دونك عندنا اوفر انديفيديال هو هذا. دونك باش نحسب لوفر جلوبال، لوفر جلوبال هو كي إل فوا 100، يعني غناخدو 12 زائد جوج مربع 12 بي مقسوم على 6 نضربوها في 100. دونك يعني تخرج لينا 100. دونك نحتاجلو هنا بجوج، غيخرج لنا 50 في 12 زائد جوج مربع 12 بي على 6. هذا هو، المهم نخليها بحال هكا، هذا هو لوفر جلوبال. Donc c'est ça l'offre globale
دونك نتمنى انكم استفدتوا من هذه الكوريكسيون. ان شاء الله نحاول ان نزيد دي زيكزامان اخرين. الى اللقاء.